يا صباح الورد والياسمين على احلى متابعين، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني. النهارده بقى هحضر معاكم الفطار. انا هو الفطار الصراحه كله جاهز، بس انا قلت كده ايه اشارككم يعني يومي. احمد نزل جاب طعميه وفينو. وانا على ما وانا قلت بقى اقوم اقطع كده طماطميتين واحط عليهم ملح وفلفل وكمون وليمون وشويه خل، وقطعتهم كده عشان طبعا الطعمية لازم طماطم. محبتش احط عليها توم عشان ما اكلش كده ايه توم على الصبح. قطعتها كده جوانح وحطيت عليها ملح وكمون وليمون. انا هنا كنت بوريكم بصوا صباع الفينو عامل ازاي، بجد كان شكله غريب. هنا بقى احمد جاب لي عيش فينو اللي هو اللي بالرده ده، اللي بالرده وشوفان، انا بحبه جدا على فكره، بيشبع جدا اكتر من العيش الفينو الابيض. وهعمل بقى سندوتشات كده طعمية. الطعمية كانت سخنة وجميلة. الطعمية لازم يا جماعة جرجير يا اما طماطم مخللة كده متقطعة وعليها ليمون. هعمل بقى كل واحد كده سندوتشين، احط بقى كده فيها الطماطم. بجد كانت طعمها حلو. يا ريت بقى يا جماعة تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وكومنت بقى حلو منكم بقى، انا تعبت بجد. يلا بقى ماشي، ما اشوف بقى صلحوني ولا عشان انا زعلانة جدا. هعمل بقى سندوتش تاني. انا ما بحبش السندوتشات عموما ليا، انا بتبقى مليانه، بحبها تبقى مثلا ايه يعني متوسطه. وكده طبعا الاكل دوت اذواق. كان عايزه بقى كده ايه شويه بصل اخضر او بصل منقوع في الخل. يا سلام. نعمل بقى السندوتش التاني، هنعمل لانشون. انا كنت جايبه اللانشون ده عشان اعمل معاكم وصفه حلوه قوي بيه. انا جايباه ساده، بس قلت يلا بقى زي بعض ما نفطر بيه النهاردة وبس، علشان هعمل بيه وصفات تانية كتير هتعجبكم جدا. انا عايزاكم تشاركوني كده الوصفات اللي انتوا عايزين نعملها. وصفة جديدة انتوا جربتوها وعجباكوا قولولي كده اعملها. يعني كل واحد كده يفكر بعدين عادي، يعني زي ما انا بشارككوا يومي انتوا برضو شاركوني اكلتكوا وايامكم في الكومنتات. والله مش هقولكوا حاجة، مش هزعل، ده بالعكس انا هفرح جدا. وجينا بقى للساندوتش التالت. بجد الجبنة دي حاجة وهم طعمها حلو قوي. دي اسمها جبنة مزبدة، هي طعمها زي البراميلي بس هي اسمها مزبدة. بس بجد طعمها رهيب. انا في 3 انواع بس من الجبنة بحبهم. هي الاسطنبولي كده اللي ليها لسعة فلفل، والجبنة المزبدة دي بجد رهيبة، طعمها تحفة تحفة تحفة. والجبنة القريش طبعا. بصوا حلو قوي في الساندوتش، بجد بتتفرد بجد بكل سهولة. ما بتبقاش مكلكعة خالص في الساندوتش. وهنا بقى كان عندي طماطم وفلفل كده كنت مقطعهم، مش حاطه فيهم اي ملح ولا اي حاجه. حبيت بس ان انا احطهم كده عشان ايه تديهم برضو طعم حلو. وطبعا لازم في الفطار طبق الخضار الجميل. قطعت خيار، وكنت هقطع جزر بس ما حبيتش الصراحه، لقيته ملهوش مجال. قطعت كده كام خياره وكابوتشا، وكان في كيس شيبسي بالشطه وواحد بالخل والملح برضو حطيتهم. يعني انا قلت اغير بقى، بدل ما اعمل بقى فول وجبنه وبطاطس وبيض والحاجات دي، حبيت ان انا اغير واعمل فطار كده خفيف سريع. هنا بقى هقطع حته كابوتشا مش كبيره، يعني حته كده على قدنا، وغسلتها طبعا كويس جدا. انا بحب القلب الكابوتشا بتاعها قوي، بجد بيبقى مسكر كده وجميل. والله يا جماعه انا ريقي جري وهقوم افطر تاني. لا انا مش هقوم افطر تاني خلاص كده، الحمد لله شبعت. بس هنا بقى كنت بفضي كيس الشيبسي. احمد بيحب الخل والملح، وحطيت كيس برضو بالشطه. حبيت ان انا اعمل كده ايه ميكس، وكده خلاص فطارنا يكون خلص. بجد كان اسهل فطار عملته في حياتي، ولا بقى وقفت على البوتاجاز ولا اطباق ولا بصوا. يا ريت كل يوم يبقى من كده فطار ملوكي، يعني اخر دلع. يلا بقى لو عجبتكم النهارده مش وصفتنا الفيديو بتاع النهارده يعني والساندوتشات، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس، وقولوا لي الوصفات اللي انتوا جربتوها وعجبتكم وعايزين اجربها معاكم.
تمام. تمام. يلا باي باي.